ألف. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل باء. بل هم في شك يلعبون. تاء. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. ثاء. ثلة من الأولين. جيم. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. حاء. حاميم. خاء. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. دال. دحورا ولهم عذاب واصب. ذال. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. راء. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. زاي. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. سين. سأل سائل بعذاب واقع. شين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. صاد. صاد والقرآن ذي الذكر. ضاد. ضاحكة مستبشرة. ضاء. طه. ظاء. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. عين. عاملة ناصبة. غين. غلبت الروم. فاء. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. قاف. قال فما خطبكم أيها المرسلون. كاف. كاف هايا عين صاد. لام. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. ميم. مالك يوم الدين. نون. نون والقلم وما يسطرون. واو. والطور. هاء. هل أتاك حديث الغاشية. لام ألف. لا أعبد ما تعبدون. همزة. أنتم أشد خلقا أم السماء بناها. ياء. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.